كانت شمس الجيزة تغرق ببطء خلف الأفق، والظلال الطويلة تمتد على الرمال كأنها تحاول لمس السماء. وفي تلك اللحظة، وفي صمت يسبق العاصفة، كانت الأرض تستعد لاستقبال ملك سيغير كل شيء. قبل أن يولد خفرع، كانت الجيزة تعرف بأنها أرض العملاق الواحد، هرم خوفو. كان الجميع يظن أنه لا يمكن لأي ملك أن يقترب من عظمة ذلك البناء. لكن في إحدى ليالي القصر، عندما ارتفع صوت البوق معلنا ميلاد الأمير الجديد، همس أحد الكهنة لكبار الحرس قائلا: نجمة هذا الطفل، سيقف جانبه جبل آخر. نجمة. كبر خفرع وهو يسمع قصصا عن جده سنفرو، وعن أبيه خوفو، وعن المجد الذي تركوه خلفهم. وكانت تلك القصص تهز قلبه، لا بالخوف بل بالتحدي. كيف يمكن لملك أن يترك أثرا بعد ملاك بنى أعظم معجزة عرفها التاريخ؟ كيف يكتب اسمه في ذاكرة الزمن بينما يقف بجانبه بناء لم تستطع العواصف والقرون أن تحرك حجرا فيه؟ لكنه لم يكن أميرا كسائر الأمراء. كان صلبا، هادئ النظرة، قوي الحدس. وعندما جلس على عرش مصر، لم ينظر إلى ذهب القصر، بل نظر إلى هضبة الجيزة. هناك بالتحديد، حيث كان الهرم الأكبر يتحدى السماء. وقف خفرع فوق الهضبة، والرياح تدفع الرمال من حوله، وعيناه ثابتتان على الهرم. لم يشعر بالهيبة ولا بالخوف، بل شعر بشيء واحد فقط: نجمة حان دوري. نجمة. بدأت الفكرة تتشكل في قلبه قبل عقله. لن يبني مجرد هرم، لن يقلد من سبقه، بل سيترك صرحا يليق بملك يعرف قيمته، صرحا يجعل الشمس نفسها تنعكس على جدرانه كأنها تحيي ابنها. وبدأ العمل. في فجر اليوم الأول، كانت آلاف الأقدام تدس الرمال. البناؤون، النحاتون، مهندسو مصر العظماء، كلهم جاءوا بعد نداء واحد فقط: نجمة الملك خفرع يريد بناء معجزة. نجمة. وتدفقت إلى الجيزة الحجارة البيضاء اللامعة من محاجر طرى، وارتفعت الصفوف الأولى من الهرم كما لو أن الأرض تنبت جبلا جديدا. ومع كل طبقة ترفع، كان قلب خفرع يزداد يقينا بأن اسمه لن يكون مجرد سطر في كتب التاريخ، بل سيصبح نورا من حجر لا يمح. ولم يكن الهرم كل شيء، فخفرع أراد رمزا يحرس مجده، فأمر بنحت وجهه على جسد أسد ضخم يحدق في الأفق بلا رمشة عين. هكذا ولد نجمة أبي الهول، نجمة، الحارس الصامت للأبدية، واللغز الذي سيحير العالم إلى يومنا هذا. وعندما اكتمل الهرم، وقف خفرع أمامه، والرياح تضرب الرداء الملكي على كتفيه. لم يتكلم، لم يبتسم، اكتفى بالنظر. فالنظر وحده يكفي حين يكون أمامك إرث خلق ليعيش آلاف السنين. وهكذا أصبح خفرع ليس ملكا فقط، بل أسطورة نحتت في الصخر، وحفرت في الأرض، وتحدت الزمن.